السلام عليكم. مرحبا بالجميع في درس من دروس speaking اللي هو making, accepting and declining requests، بمعنى تقديم، قبول ورفض الطلب. في هذا الدرس هذا غادي نشوفوا إن شاء الله expressions of making requests، يعني يعني التعابير أو العبارات اللي كنستعملوا باش كنبغيو نقدموا واحد الطلب، كنبغيو نطلبوا شي واحد ي... ي- يعني يسدي لينا شي خدمة. اوكي. expressions of accepting requests، غادي نشوفوا كذلك العبارات اللي كنستعملوا باش كنقبلوا واحد الطلب، شي واحد طلب منا واحد الحاجة وكنقبلوا ليه الطلب ديالو، العبارات اللي كنستعملوا. وغادي نشوفوا بطبيعة الحال expressions of declining requests، يعني العبارات اللي كنستعملوا باش كنرفضوا واحد الطلب معين. وفي الاخر غنشوفوا exercise، تمرين باش نديروا لا براتيك. اذا بدايه مع العبارات ديال making requests، عندنا اول عباره اللي هي do you mind if plus simple present. دونك هاد العباره هذه كتكون عندنا كنبداوها ب do you mind if كيف ما كتشوفوا، وكنتبعوها ب simple present يعني زمن المضارع البسيط. اوكي. هاد العبارة معنيتها هل تمانع لو. اوكي، هل تمانع لو، وكنكملوا الجملة. example: do you mind if I turn on the radio؟ هل تمانع لو يعني شعلت الراديو؟ واش ماشي مشكل، ما عندكش مشكل إذا شعلت الراديو؟ اوكي. do you mind إذا لاحظتوا do you mind if متبوعة ب simple present اللي هو I turn on. عندنا subject اللي هو I و simple present ديال الفعل اللي هو turn on. اوكي. وكنكملوا الجملة. العبارة الثانية كتشبه لها شي شوية would you mind if plus simple past. إذا عندنا هي راه نفس العبارة كتختلف غير في الكلمة الأولى اللي كنبداوها ب would. فاش كنبداو هاد العبارة ب would كنتبعوها يعني ب simple past كيف ما كتشوفوا would you mind if متبوعة ب simple past الماضي البسيط، بمعنى حتى هي عندها المعنى ديال هل تمانع لو. اوكي. would you mind if I turned on the radio؟ دونك استعملت نفس المثال باش يبان لكم الفرق. دونك عندكم العبارة would you mind if ومتبوعة بالsimple past ديال الverb اللي هو I turned on. اوكي. I اللي هو subject و turned on اللي هو الفعل مصرف في simple past. وكنكملوا الجملة. عندنا من بعد عبارات بحال can you please، يعني can you كنقولوا الجملة ديالتنا وفي الآخر كنقولوا please. أوكي، يعني من باب الاحترام. هل تستطيع أو هل يمكنك من فضلك، في الآخر كنقولوا من فضلك please. أوكي. مثلا نقدروا ناخذوا نفس الجملة نقولوا can you turn on the radio please؟ واش ممكن أنك تشعل المسجلة؟ دونك هنايا حنا اللي كنطلبوا شي واحد يشعل المسجلة. Can you turn on the radio please؟ وعندنا العبارة اللي تحت منها Could you turn on the radio please؟ نفسها هي نيت، الفرق كاين غير في الكلمة الأولى في الموديل. إلا عقلتوا على الدرس ديال المودلز قلنا بلا كان و could كنستعملوهم فاش كنعبروا على طلب ياك أو لا permission الإذن. could you turn on the radio please؟ ولكن الفرق كيبقى ما بين كان و could وهو أنه could تيكون النيفو ديالو نيفو طالع أكثر من كان. يعني ممكن أننا نستعملو could مع شي واحد اللي محترم، شي أستاذ، مدير، وزير، رئيس، شي واحد اللي ما مداصرينش معاه. أوكي، كنحترموه. كنقدروا نستعملوها مع الناس اللي مداصرين معاهم بحال الأصدقاء، العائلة. أوكي. can you إلا كنتي شي واحد كتهضر مع شي واحد محترم could you. أوكي، هذا هو الفرق. من بعد عندنا can you do me a favor please؟ هل يمكن أن تسدي لي خدمة؟ أوكي، هل تستطيع عمل معروف لي من فضلك؟ بحال هكذا، هذا هو المعنى ديالتها. من بعد كاين do you mind plus ing. كنستعملوا العبارة do you mind وكنتبعوها بالverb الفعل اللي كيكون فيه ing في الاخر، هو gerund. الى عقلتوا على الدرس ديال gerund. اوكي. والى عقلتوا على هذا الدرس نيت ديال gerund قلنا بلا الفعل mind دائما كيتبعوا gerund.
فاش كتشوفوا هذاك الفعل mind كيتبعوا gerund. example: do you mind opening the door؟ هل تمانع، اوكي، عندها نفس المعنى ديال العبارات الاخرين، هل تمانع فتح الباب، اوكي. do you mind opening the door؟ الى لاحظتوا الفعل opening فياش في gerund، اوكي، درنا ليه ing في الاخر. وعندنا كذلك would you mind plus ing، كنقولوا يا اما do you mind زائد ing او لا would you mind plus ing. would you mind opening the door؟ اوكي. ودائما الفرق تيبقى هو انه العباره الثانيه النيفو ديالها طالعه على العباره الاولى، يعني اكثر اكاديميه. هنا عندنا واحد الملاحظه بسيطه اللي خصكم تعرفوها واللي ممكن تساعدكم حتى في الانشاء فاش تكونوا كتكتبوا في الانشاء، اللي كتخص الكلمه ديال please. قال لك use the word please either at the beginning or at the end of the request. يعني هذيك الكلمه اللي كتشوفوا بالحمر please كنستعملوها يا اما في البدايه او لا في الاخر ديال الطلب، اوكي. نقدروا نبداو بها الجمله ونقدروا نساليو بها الجمله. نقدروا نقولوا مثلا please can you do me a favor؟ من فضلك هل يمكنك ان تسدي لي خدمه؟ او لا can you do me a favor please؟ هل يمكنك ان تسدي لي خدمه من فضلك؟ اوكي، دونك هذيك بليز في اللغه الانجليزيه كنستعملوها يا اما في البدايه متبوعه بالفاصله او لا في الاخر وقبل منها فاصله. ندوزو دابا نشوفوا العبارات اللي كنستعملوا باش كنعبروا على قبول الطلب، فاش كنقبلوا الطلب ديال شي واحد او لا فاش شي واحد كيقبل الطلب ديالنا، العباره اللي ممكن يستعمل. عندنا العباره الاولى اللي هي certainly. certainly بمعنيتها بالتاكيد، يعني فاش شي واحد كيطلب منك واحد الطلب وانت كتقبل هذاك الطلب بكل فرح كتقول له certainly بالتاكيد، اوكي. عندنا كذلك yes of course بمعنى بالطبع، اوكي. نعم بالطبع او لا yes of course معناتها بالطبع. willingly بمعنى عن طيب خاطر willingly، اوكي. as you like or as you wish بمعنى كما تريد او لا كما يحلو لك، اوكي. as you like or as you wish. sure بمعنى أكيد sure. with pleasure. with pleasure معناتها بكل سرور، اوكي with pleasure. وهنا عندنا العبارات ديال declining requests فاش كنرفضوا واحد الطلب. ممكن اننا نستعملوا عبارات بحال sorry but بمعنى آسف لكن، وكنكملوا الجملة، يعني كنقولوا السبب علاش رفضنا، اوكي. sorry أنا آسف ولكن، وتنكمل. كاين عاوتاني I'd like to but معنيتها أود ذلك ولكن، يعني شي واحد شي صديق مثلا كيطلب لك شي طلب كتقول له بغيت نعاونك ولكن، وكتكمل الجملة، اوكي. I'd like to but. I'd like to help you but هي العبارة اللي قلت دابا، أود أن أساعدك ولكن، وكتكمل الجملة بالسبب اللي كيمنعك أنك تساعده. I'm afraid I can't أنا آسف لا أستطيع. sorry I can't آسف لا أستطيع. no I can't لا أستطيع، اوكي. دونك هاد العبارات كلهم ثلاثة الآخرين متشابهين، يعني بمعنى أنا آسف لا أستطيع. ممكن تحبسوا هنا، ممكن تكملوا الجملة إذا بغيتوا I can't because وتكملوا، اوكي، على حسب. هو من الأفضل أنكم تكملوا الجملة تقولوا السبب علاش ما بغيتوش تعاونوا هذاك الشخص، او لا ما تقدروش تعاونوه، ماشي ما بغيتوش ولكن ما تقدروش تعاونوه، ما تقدروش تلبيو الطلب ديالو. يعني من الأحسن تذكروا السبب، من الأحسن تقولوا sorry but or I'd like to but أو لا I'd like to help you but، وتكملوا بالسبب اللي كيمنعكم أنكم تلبيو الطلب ديال واحد الشخص معين. بعض المرات حتى هذوك العبارات ديال قبول الطلب يعني accepting requests حتى هما ممكن نزيدوا عليهم، يعني كنذكروا العبارة وكنزيدوا شي جملة اللي كتكمل يعني هذيك على كتكمل على هذيك العبارة اللي استعملنا، على حسب الطلب اللي عندكم، اوكي. كلشي كيبقى على حسب الطلب اللي كاين اللي كيطلبكم واحد الشخص مثلا. ندوزو نشوفوا تمارين ونشوفوا امثله على هذا الشيء اللي شفنا. التمرين تيقول what requests would you make to other people in these situations؟ شنو هو الطلب اللي تقدر دير، اللي تقدر تطلب هاد الناس هادو اللي غنشوفوا دابا في هاد المواقف التاليه.
عندنا الموقف الأول the first situation كيقول the room where you're sitting is not well aerated. البيت اللي نتايا جالس فيه ما مهويش مزيان، ما داخلش ليه الهواء مزيان. شنو هو الطلب اللي ممكن انك دير؟ ربما البيت كنهضروا على البيت اللي كاين في داركم، ربما البيت اللي كاين في شي اوتيل، مثلا مشيتي لشي مدينه ودخلتي لواحد الاوتيل وهذاك البيت اللي عطاوك ما مزموت. اوكي، يعني شنو هو الطلب اللي تقدر دير لهذاك اللي كيكون في لا ريسبسيون الريسبشنست، او لا غير في داركم ربما بغيتي تطلب من خوك يحل الشرجم بحال هكذا. نشوفوا هنا عندنا واحد الجواب جاوبنا على هذا الموقف الاولاني باش نشوفوا مثال كيفاش كنجاوبوا. يو دونك يو هو انت او لا انت اللي خصك تكتب الطلب. The room is very stuffy. ممكن انك تقول واحد الجمله اللي كتقدم يعني جمله تمهيديه للطلب ديالك. ممكن ماشي ضروري نبداو نيشان بالطلب، ممكن نذكروا مثلا جمله تمهيديه عاد نذكروا الطلب. مثلا نقولوا the room is very stuffy. هاد البيت هذا يعني البيت مزموت is very stuffy مزموت بزاف. do you mind opening the window؟ هل تمانع في فتح يعني يعني الشرجم، اوكي النافذه. do you mind opening the window؟ الى لاحظتوا استعملنا العباره do you mind وتبعناها بالجيرند. اوكي opening verb plus ing. مثلا هذا الطلب قلتيها طلبتيها لخوك او لاختك حمزه، خوك مثلا حمزه. اوكي sure هو قال لك هو قلب هو قبل الطلب ديالك وقال sure of course او لا yes of course او لا sure بالطبع بالتاكيد. اوكي ندوزو نشوفوا الموقف الثاني اللي هو you do not know the way to the post office. ما عرفتيش الطريق للبوسطه، بغيتي تمشي للبوسطه ما عرفتيش الطريق. دونك عندنا غادي دير يعني شورت اكسشينج، واحد الحوار قصير بحال اللي درنا في البدايه ما بين يو انت او لا انت و pedestrian بمعنى راجل، يعني راجل كيتمشى اوكي في الطريق pedestrian. غادي تسول واحد من الراجلين واش يعني خصك تسولو يوريك الطريق للبوست اوفيس البوسطه. اوكي غتستعمل عباره ديال request. اوكي making a request، وهو غادي يستعمل عباره ديال قبول طلب مثلا. ولكن لاحظوا هنا واحد القضيه، في قبول الطلب ماشي غادي يقول لكم sure وصافي، لا غادي يستعمل عباره ديال قبول الطلب يا اما sure او لا of course او لا لي اي عباره، ولكن خصو يكمل حيت خصو ينعت لك، حيت انت سولتيه قلتي ليه فين هي البوسطه، خصو يجاوبك ماشي يقول لك sure وصافي خصو ضروري يجاوبك. يستعمل عباره ديال قبول الطلب اوكي accepting request ويقول لك اشنو دير، مثلا سير نيشان ودور على اليمين او لا على اليسار بحال هكذا، يعني خصو ينعت لك. دونك خصكم حتى هذه تزيدوها. داكشي علاش قلت لكم قبيله حتى العبارات ديال قبول الطلب حتى هما بعض المرات كنزيدوا عليهم، ماشي دائما كنستعملوا عباره ديال قبول الطلب وكنسكتوا، يعني على حسب الطلب اللي عندنا. الموقف الثالث the third situation a passenger is smoking in your train compartment. يعني واحد المسافر passenger كيكمي يدخن في مقصورة القطار. اوكي train compartment هي مقصورة القطار، انت جالس في تران في هذيك المقصورة فين جالس واحد كيكمي. اوكي واحد من passengers واحد من الركاب. دونك استعمل عبارة ديال request يعني باش يحبس باش يحيد مثلا الكارو اوكي السيجاره، وهو غادي يستعمل بطبيعه الحال عباره ديال accepting request. والموقف الاخير you could not hear what a person was saying. ما سمعتيش شنو واحد الشخص قال، ما سمعتيش مزيان شنو قال واحد الحاجه، قال شي هضره وما سمعتيش مزيان. دونك غادي طلب منه انه يعاود الهضره ديالته او لا يعاود يوضح الهضره اللي قال. لنفترض هذاك الشخص is a friend صديق او لا صديقه. اوكي دونك غتستعملوا عباره ديال request
وهذاك الصديق أو الصديقة غادي تجاوب ب accepting your request. بعض المرات في الامتحان هاد الدروس ديال السبيكينغ في الامتحان فاش كيعطيوكم شي موقف شي situation في الاخر ديالو ما بين قوسين كيعطيوكم كيقولوا لكم علاش تعبروا كيوريك بعض المرات كيسهلوا عليكم كيوريوكم علاش تعبروا تيقول لك مثلا make a request اطلب مثلا قدم طلب او لا accept the request يعني قبل هذاك الطلب او لا decline the request رفض هذاك الطلب او لا تقول لك express advice عبر عن النصيحة او لا express purpose عبر عن الغاية يعني بعض المرات كيسهلوا عليكم وفي الاخر ما بين قوسين تيقولوا لكم عبر عن كذا انتم ديك الساعة تكونوا يعني خصكم تكونوا شادين العبارات ديال كل درس ديال speaking اوكي في هاد الحالة كتكون سهلة اسهل من الا عطاك غير لا سيتوياسيون قال لك يلاه جاوب على هاد السيتويشن هذه كتكون شي شوية صعيبة ولكن الا كنتو شادين مزيان العبارات ديالكم ما غتلقاو صعوبة في حتى حاجة اذا تنتمنى الدرس كان سهل بارطاجيو الفيديو ونشوفكم في درس اخر ان شاء الله تنتمنى لكم التوفيق good luck